أنا السلفي لا أزهو على من علمني وفك قيودي. أنا السلفي لا أزهو على من علمني وفك قيودي. ظهر الصغير على الكبير بلا أدب ولا عقل رشيد. أنا السلفي هذا منهجي لأقيم على البلاء شهودي. أنا السلفي هذا منهجي لأقيم على البلاء شهودي. ومذهب أهل السنة والحديث مذهبي دون تحجر وجمود. أنا السلفي لا أقول برأيي ولا أبذل في الهوى مجهودي. أنا السلفي آخذ شرعتي من وحي ربي وفهم جدودي. ولا يستطيع أحد أن يروي سندا واحدا وأطلب من يظفر بسند واحد أن يتحفني به. لا يستطيع أحد في الشرق ولا في الغرب أن يظفر بسند واحد في رواية قراءة من القراءات السبع أو العشر أو 14 لا يمر في طريقه بصوفي أو أشعري أو ماتريدي. ائتوني بسند واحد إلى الكتاب أو إلى السنة خلا عن طريق الصوفية أو الأشاعرة أو الماتريدية، أسلم لكم بأن تتحدثوا نيابة عن الكتاب والسنة. إخواننا سلفي يا سلفي أنا إخوان. إخواننا سلفي يا سلفي أنا إخوان. شيعي أنا ولا قوم شعاري. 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 أنا افتخر حيدري. أنا افتخر علوي. أنا افتخر زينبي. أنا افتخر مهدوي. أنا افتخر حيدري. أنا افتخر حيدري. أنا افتخر علوي. أنا افتخر زينبي. أنا افتخر مهدوي. أنا افتخر حيدري. أنا افتخر علوي. أنا افتخر زينبي. أنا افتخر. أرسل مرة أحدهم سأل قال أنت وهابي أم أشعري؟ اسألني. ولو أنه سبني لكان أهون علي، يعني لو سبني في نفسي وصورتي لكان أهون علي. هل أنا من هذا من أحد هذين؟ لا ورب السماء. ولا ينبغي لي أن أكون لا وهابيا ولا سلفيا ولا أشعريا. رجل يعرف محمدا عليه الصلاة والسلام ينسب إلى غير محمد عليه الصلاة والسلام. سمعوني، أبو الحسن الأشعري كما قلت لكم من القرن الثالث إلى الرابع، جيد؟ ثم تنسب الأمة نفسها إلى هذا الرجل وتدع نبي الله، فلا تقول أنا محمديا إن كانت قائلة. يا أخي إن كنت قائلا دون نبي الله أقول أنا بكري، أنا عمري، أنا عثماني، أنا من علي. إنما تقول أنا أشعري بعد 400 سنة، بتقول أنت كذلك رجل له نفس ينسب نفسه إلى رجل مات من 1000 سنة ليس بنبي ولا بصديق. ما للناس؟ أين ذهبت عقول الناس؟ هذا بيقول لك فلان بن فلان بن فلان الحنبلي، فلان بن فلان بن فلان الشافعي، فلان بن فلان بن فلان المالكي، فلان بن فلان الحنفي، فلان بن فلان الأشعري، فلان بن فلان السلفي الأثري. ما هذا التفرق؟ ما هذه الضلالة؟ ماذا يعني أنك شافعي؟ ألك أب غير أبيك؟ كيف تنسب نفسك إلا للإسلام؟ سموا لي، النبي كان حنفيا أم شافعيا أم كان حنبليا أم مالكيا أم أشعريا؟ قولوا لي. يقول لك ما هو أبو الحسن الأشعري كان محمديا، فدعني. إذا كان أبو الحسن نبوي فلما لا أكون أنا نبويا محمديا؟
شيخ يا أخواننا، فأبوا هذا على أنفسكم. لا تقولوا أنا شافعي، ولا تقولوا أنا مالكي، ولا حنفي، ولا حنبلي، ولا أشعري، ولا شيء من هذا. إن رضي الله عن أحدنا توفاه كما توفى الأنبياء مسلما وألحقه بالصالحين. يوسف عليه الصلاة والسلام تعرفونه بما دعا، قال توفني مسلما وألحقني بالصالحين. أليس لكم بيوسف النبي الصديق أسوة؟ قولوا كما قال. أنا قرأت لأحد الولدان يقول لله لا تتوفني، يعني يوسف بيقول توفني كذا، السلفي هذا بيقول لا تتوفني، يعني ينهى الله، ينهى الله، بيقول له لا تتوفني إلا سلفيا. يعني لو قال لله لا تتوفني إلا مسلما أحدث في الدعاء، لأن الأنبياء لا يقولون لله لا تتوفنا إلا مسلمين، دعوه توفنا مسلمين. ما قالوا له لا تفعل إلا كذا، يقولون لله أطعمنا، ارزقنا، اغفر لنا، ارحمنا، ما بيقولوا له لا تفعل إلا كذا. واضح؟ هذا من علم الأنبياء. إنما هذا يقول لله لا تتوفني إلا سلفيا. طب جيد، على أني فرقة من السلفيين؟ التي لعنت أختها أم الملعونة؟ مين أراد؟ واضح أخوان؟ اليوم في فرقة من بقايا السلفيين، فرقة تزعم أنها الفرقة الناجية من الأمة كلها، ولا تعد أكثر من رهط، يعني إن لم أخطئ 10 أو يزيدون 20 100، هذه الفرقة الناجية 100. وأين رحمة الله؟ سبقهم إليها الخوارج، كان 2 منهما يطوفون بالبيت، فقال أحد الخارجين لأخيه أترى الحجيج؟ قال نعم. قال كلهم في النار. فقال الآخر كلهم في النار إلا أنا وأنت. قال الرجل نعم. قال ما أضيق رحمة الله. فخرج منها، خرج تركه، قال شو كل هذول في النار ولم يبقى إلا أنا وأنت. وهذا الرجل وهؤلاء، هذا هو عمل الفرق، يرى نفسه الناجي الأوحد. من رأى نفسه كذلك هالك يا أخوان، هالك. سألوا الله النجاة لكم وللمسلمين جميعا. اللي يقعد فيقول لله اللهم اهد المسلمين ولا يبدأ بنفسه ضال، يزعم أن الله هداه وضمن له الهدى، ثم سأله الله لا تدع أمة النبي بغير دعاء، بل ادعو لنفسك، ابدأ بنفسك ثم ثن للناس. هم ليه فرقوا؟ قال سموا هذا الاسم حتى يميزوا أنفسهم. قلنا لك كيف تميز نفسك؟ بالتسمية أم بالعمل؟ اتفقنا أن القرآن كله قال للأنبياء ابتداء من نوح ختاما بالنبي أمرت أن أكون من المسلمين. قلت لكم يا عباد الله في القرآن كله ما قال أحد أمرت أن أكون من المسلمين هكذا هكذا إلا نبيان. من هما؟ نوح أولهم، ومحمد عليه الصلاة والسلام خاتمهم، وما بين النبيين منهما أمرت أن أكون من المسلمين. إذا نوح بيقول أمرت أن أكون من المسلمين، والنبي محمد عليه الصلاة والسلام يقول أمرت أن أكون من المسلمين، وهو أول المسلمين. بما ميز نبي الله نفسه؟ بالعمل. سمى لنفسه اسما لم يسمه الله له، الله سماه النبي الرسول الخاتم. شيء يا أخوان، إنما سمى النبي شيئا من قبل نفسه ما فعل. فإذا أردت، إذا جاءت فرقة فأحدثت، يعني كبر الله، حين جاء الخوارج الحرورية والأزارقة وأمثالهم فتفرقوا على ما تفرقوا عليه، ألم يكن يومها أصحاب نبي الله؟
فهل سمى أصحاب نبي الله أنفسهم اسما ليميزوا أنفسهم عن الفرقة المارقة؟ سمى علي نفسه حتى لا يلبس بينه وبين الخوارج، أم بقي المسلم وهم المحدثون؟ هذا اللي صار.